السلام عليكم. احنا اليوم بشاطئ جدة على البحر الأحمر، بس من الجهة الثانية، من جهة السعودية. أول مرة ما أكون بمصر، أكون بمكان ثاني دا أشوف البحر الأحمر. هذه أمانة جدة منزلة هاي التحذيرات: ممنوع الصيد، ممنوع الدخول بعد الحاجز، ممنوع رمي الأزبال، ممنوع السباحة. هاي عندهم ممشى هنا، وهذا البحر. جت هاي البزونة تصور ويانا. عندهم فد شي مميز على البحر، اللي هي هذه النافورة، يسموها نافورة جدة. نافورة مميزة جدا، بحيث تخيلوا قد مرتفعة، واصل ارتفاعها ويا ارتفاع هذا الفندق. إذا تشوفون نفس ارتفاع الفندق. نافورة عملاقة، شيء يميز شاطئ جدة. نفس الشيء هذا الجامع همين شيء مميز على البحر، جامع مميز. جهاز مميز وحلو. الأجواء مقبولة، وإحنا نهاية شهر 10. ما بيها برد صراحة، وأغلب الأوقات تكون حر، بس أجواء مقبولة، مو حارة جدا بحيث تضايق، ولا باردة بحيث نلبس أشياء جواكت وشي. مكان عائلي وحلو. وقلت لكم اللي يميزها هي هاي النافورة. هسه شوية ونقرب على النافورة نرويكم إياها من قريب.